واش الدراري، واش الدريات؟ اليوم الدراري كما قريتو في العنوان ولا في ال miniature، واخيرا اليوم، واخيرا كل مرة كنقول لكم اخيرا. اليوم الدراري فيديو على اغرب ثلاثة الحسابات كاينين في الشرق الاوسط. المهم اغرب حسابات في العالم. اللي بغى يدخل الدراري تيستغرام، كل مرة نبقاو نحط لكم رابط ديال القناة اللي في واتساب، دخلوا نتوما ديروا لنا متابعة، بقاو متابعينا، نبقاو نحطوا كود ديال ال room وندخلوا معنا وندوزو test. ندوزو نقدر في العشية ندوز لواحد 3 ولا 4 منكم. دخلوا لل clan ونبداو بأول ماشي أول ID هو هذا دري، هو هذا الدراري غريب عجيب. نحطو لكم في الشاشة، في وسط ديال الشاشة نكبرو لكم وغنحطو وغيكون محطوط هنا في الشاشة. شنو هذا؟ 30 يوم ودخل اكثر من 30، ماشي من 30. شنو هذا؟ يا جماعة كما قلت لكم هذا الحساب فري فاير كاتب هنا، ويجمع حسابه في كل الفاير باسات، ذا شارة الساكورا، هيب هوب. أول مرة أعرف أنه ال fire pass الثاني، شارة الجمجمة، الجمجمة، شارة ملكية. المهم الدراري هذا هو ال compte ديالو خاوي. ما كانت الدراري في ديك قائمة الأمنيات في وقتها، ما كانتش وقت شحال هادي، ما عقلتش انا واش كانت. ندوز الحساب اللي بعده. هذا هو الحساب يا جماعة. ما شفت الحساب، حمار والله، انت والله حمار. ما ادري ليش كذا اخذ تبع شعر الساكورا، شعر الهيب هوب، عنده 2 شحنهم. المشكلة شحنهم يا حمار. يا جماعة عنده 16,000 like. ندوز لل ID اللي بعده واخر ID، وهذا هو ال ID يا جماعة اللي بعده، تركي. التركي تا هو حمار. المشكلة خد الساكورا وعلق هنا واعتزل، وقيل كان اعتزل. قائمة الأمنية فارغة. طيب ليس لاعب، ليس في نفس منطقة. بس الدراري نكون وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم الفيديو. وبس ديروا لنا لايكات الدراري، ما التفاعل ديالكم هبط بزاف الدراري في الفترة الأخيرة، ما بقيتوش كديروا بزاف لايكات. وبس نشوفكم في درتي، تهلا.